راه حتى الناس اللي تيبداو يقولوا لي واه درنا شي projet وما نجحش ودرنا ودرنا، راه حيت الوسط ديالك اخويا، راه الوسط ديالك معفن. اش بغيتي دير؟ راه ما غدير حتى وزه. ونهار انت غتبغي تخرج من هذاك المحيط ديال هذوك الكسالى او دوك الناس الفاشلين، راه ما غتكونش سهله، لانهم غادي يخرجوا عليك هضره، غادي يحاولوا انهم يطعنوا فيك، غادي يحاولوا لا، لان خاصك ترجع لذاك العرين ديال الفشل. الا كانوا عندك اصدقاء اللي هما متشائمين وعندك اصدقاء اللي هما تيضلوا يتشكاو، فوتهم. السلام عليكم خويا امين، عافاك شنو الراي ديالك في الناس اللي كيبغيو يحطموك غير هكاك؟ خويا هذه طبيعة بشريه، قضية انهم يحطموك غير هكاك هذه طبيعة بشريه، كاين فيها الحسد، كاين فيها ذاك الرغبة في الامان الاجتماعي، لانه واحد السيد فاشل كيبغي ديما يكون يشوفك فاشل بحاله باش كيحس بانه مرتاح وراضي على الوضعيه. لانه خاصك تعرف بزاف ديال الناس انهم كيكونوا فاشلين، ولكن ملي كيشوفوا شي واحد بدا غادي تيبحث تيحاول يخرج من ذاك القفص فين جالس هو الاخر، كيحس بانه ذاك العذر اللي كان تيعطي راسو راه ما غيبقاش، لانه ملي تيقول هو ما درنا والو، راه حتى حميد ما دار والو. حميد ملي تيشوف تيبغي يدير شي حاجة ولا حميد تيحس براسو خصو حتى هو ينوض يدير، ولكن هو ما فيديش يدير. alors اش خاصنا نديرو؟ خاصنا نحيدو حميد، حميد خاصو يجي يجلس حداه، واش فهمتيني؟ لهذا الوسط راه تيلعب واحد الدور كبير في النجاح. الا كانوا عندك اصدقاء اللي هما متشائمين وعندك اصدقاء اللي هما تيضلوا يتشكاو، فوتهم. ما تقول لياش خاصك تفوتو، خاصك تقلب عليه. خويا ما تصلح ليا ما نصلح ليك. ما يمكنش اخويا انت تجلس مع واحد الصديق في القهوة النهار كامل وانتم تتشكاو لبعضياتكم، اخويا البلاد ما فيها والو، اخويا حنا قرينا ما درنا، واخويا هذا، واش هذاك مول ديك الحديدة الغبرة هذيك المعلم، الله الا الغبرة، ايوا راه غادي ما عمرك غادي تزيد، حيت هذاك الوسط فاش عايش انت كله متشائم. وخاصك تعرف واحد القضيه، راه كاين العقل الباطني، راه هذاك العقل الباطني تيبدا يتشبع بهذوك الافكار وتيبدا حتى هو انه كيعطيك reactions انه كتصيفطك للضياع، كتولي انت غادي للضياع بلا ما تعيق. فلهذا خاصك تكون مع ناس اللي هما متفائلين، الناس اللي كيحمسوك، الناس اللي كيخلوك انك تبغي تخدم، الناس اللي ملي كتشوفو تبارك الله واصل وتتصاحب معاه وكتشوفو واصل كتبغي حتى انت تولي واصل. شي الناجح كتلقى l'entourage ديالو هما الناس الناجحين، والفاشل كتلقى l'entourage ديالو هما الفاشلين. عمرك ما غادي تلقى فاشل ودايرين به الناجحين، اللهم لا كان تلقى هذاك ال promoteur immobilier صاحبي، هذاك صاحبي، هذاك راه نصاب ما صاحبو ما توزع. غتلقى فاشل ضارب بالناجحين، عمرك ما تلقى ناجح ضارب بالفاشلين، هذه قاعدة. ونتحدى شي واحد يجيب لي شي فاشل ضارب بالناجحين. ف الى مشيتي مع الناجحين غيرقيوك، مشيتي مع الفاشلين غيدفنوك. لهذا فاختيار الاصدقاء شي حاجة مهمة جدا. واش عمرك نتوما شفتوا، انا نعطيكم واحد المثال، عمرك شفتي شي مجتهد معشر مع الكسالى تيدور هو وياهم؟ عمرك تلقى مجتهد تيدور مع الكسالى. ديما المجتهدين في القسم تلقاهم ثلاثة الدراري بيناتهم. ونهار انت غتبغي تخرج من هذاك المحيط ديال هذوك الكسالى او دوك الناس الفاشلين، راه ما غتكونش سهله، لانهم غادي يخرجوا عليك هضره، غادي يحاولوا انهم يطعنوا فيك، غادي يحاولوا لا، لان خاصك ترجع لذاك العرين ديال الفشل. جلس لبابك تفشل معنا حتى انت. فلهذا راه الوسط شي حاجة مهمة. فالوالدين الا كيقولوا لكم قضية انه ما تمشيش مع هذاك ولا ما تمشيش مع هذاك، راه هذاك باك راه عارف، هذاك باك راه خبره، راه باك راه واحد 50 عام ولا 60 عام، يعني عارف بنادم وعارف تيشوف، غا تيشوفوا معاك تيعرفوا. وداك باك راه ماشي راه ماشي ولد البارح، راه باك راه قديم وعارف اش كاين في الوقت. وانا النصيحة اللي تنقولها لك تيقولها لك واحد السيد عنده 38 سنة، يعني شفت انواع واشكال البشر. فالا بغيتي ديها بهضرتي اخويا، حاول انك تخرج من هذاك الوسط، لان الوسط هو اللي كيلعب دور. راه حتى الناس اللي تيبداو يقولوا لي واه درنا شي projet وما نجحش ودرنا ودرنا، راه حيت الوسط ديالك اخويا، راه الوسط ديالك معفن. اش بغيتي دير؟ راه ما غدير حتى وزه. الوسط بحال واحد السيد ما عرفتوش قبيلة ولا البارح ولا اليوم، اخويا حنا اللي درناها ما تتصدق ليا ولا ما عرفتش قال لي، راه عادي هاد المسالة هادي، لانك انت الوسط ديالك اخويا، انت اصلا ديك l'énergie باش داخل بواحد l'énergie négative. اش بغيتي دير؟ راه ما غاديش دير حتى فينا هو العقل وفينا هي النفسية وفينا هي. فهادشي تيلعب دور، لانه الامان الروحي والنفسي شي حاجة مهمة الا بغيتي تزيد لقدام. دابا راه تقدر تكونوا غير groupe مثلا، نعطيك غير مثال، بحال مثلا تيكون شي groupe فيه شي خمسة الناس ولا اربعة، وهذا الشيء ما تنصحش به. الا بغيتو تدخلوا مشروع مع شي دراري مثلا بحال ال IPTV، انت وصاحبك. انا وصاحبي وعمي وولد خالتي راه ما خداماش، لانه ديما غيكون عندك شي عنصر تما اللي فاسد. ها انتم خدامين واحد ديما هذا الشيء راه قلت لكم انا ما خدامش، وهذا الشيء راه قلت لكم الخوت، وانا خوت قلت لكم، تيكون ديما فيه هاد الهضرة هادي. راه انا هاد الشيء راه من النهار الاول ما بان ليا فيه. تلقى ديما واحد السوسه عندك في هذاك ال groupe تتقلب والو، تتولي ولا درتو لا projet لا سطح ونص ما تفوتش جوج الناس ويكون عشيرك نيت. مال هادشي تاني تيدير ليا مال هاد الزمر هذا كل مرة يطلع ليا حاجة، ما كندير هكا ولا شي رهيبة تيبدا يطلع ليا. ما علينا، ما تفوتش جوج الناس. دابا ما كاينش تكون خمسة الناس داخلين. انا بعض المرات والله الا تيجيوني للبيرو خمسة ستة الناس، وحنا راه البيرو راه واحد ولا جوج الا كثرتي. الكراسة ما عندي منين نجيبهم ليها، كلشي بغينا نديرو l'IPTV تيهضروا جماعة، وكتلقى واحد في هذاك الناس هي جالس ودير ديك. اقسم بالله، اقسم بالله وحياه ولادي ديما مفرتكينا، فيما يجاني شي عجق لا تيفرتكوها وتيجي واحد فيهم وتيكمل. والله القسم لا تنهضر معاكم هادشي راه تنشوفو. تتلقى فيما جاتني شي عجق لا تيفرقوها وتيجيني واحد، وشحال من مرة ثلاثة الناس جاني واحد هو اللي كمل. تيقول لك بديت الدراري ما تيتفاهم، واحد خونا فيه الفهامه، بحال واحد كان جا عاود لي قال لك شي دراري جاو عندي، اش عطانا هذاك امين، اش عطانا، تيقول لي، قال لي والدري تيقول لي راه الدري تيقول لي الصاد راه هذه ما كنتيش تعرفها وهذه، هو راه ما عرفتش كان خصني نعطيه، يمكن خصني نعطيه شي حاجة اخرى يمكن كان تيتسناها ولا راكم فاهمين وانا فاهم. اش عطانا هذا هو ذاك الميكروب، علاش كندوي هو هذاك الميكروب، هذاك راه ميكروب يجب محاربته. اش عطانا يا بحال هكا والله العظيم، اش عطانا، احنا خلصنا ال consulting، هما قشله ديال عباد الله ما جاتو غير 100 درهم في حقه. واخا هاد المسالة راه ما تنقبلهاش باش نكونوا واضحين، انا تنتخرج دابا، انا تنحشم، ما normalement جوج الناس ما خصهمش يفوتوا عندي، لانه ما عنديش انا terrain ديال الكره هنايا، وستة الناس كل واحد تيدوي ليا من قنت راه ما يمكنش. اش عطانا هذا امين هذا، ودي الله يهديك راه ما كنتيش كتعرف هذه. قال لي وانا اخويا تفرقت على هذاك الشيء واني جيت عندك اخويا بغيت نسويفي معاك غير انا، ما بقيتش اخويا، انا بغيت كاع ال groupe.